عرض عليك عرض انه تنزعين الحجاب مقابل مبلغ اللي هو مليون دولار؟ لا، مو هذا المبلغ. عرض علي انه اعمل باحدى الفضائيات المعروفه، لكن مقابل انه اتخلى عن الحجاب. يعني حسب تصورهم انه ممكن انه انا بدون حجاب انجح اكثر او مشاهدات عندهم تزيد نوعا ما. ورفضت الصراحه. رفضتي. أنا عندي مبادئ وقيم ما أقدر أتنازل عنها لو مهما صار، لا أموال ولا منصب ولا شهرة ولا جاه، إنه أني ممكن من أجلها أتخلى عن مبادئ وقيم أنا تربيت عليها ومؤمنة بها. أهم شيء يكون عندك إيمان بالشيء حتى تواجهين به مغريات الحياة. المناصب والرتب والامتيازات ضعيف النفس، بس اللي يحير اللي هي بكل قلب متعوب تذكار، وكلمات اصبحت مثل المناشير، اذا مر بدرب تتزاحم الناس عليها ويتعب اللي اختصار.